انا عايزك تكتب لي برنامج مشهور جدا، عندي رقمين A و B، A بتساوي 5 و B بتساوي 2، وعندي فاريبل تاني اسمه M. شوف لي الاكبر ما بين ال A وال B وحطه في ال M. بس نعملها ازاي؟ اطرحهم من بعض. ايوه، لو الاوت بوت اكبر من الصفر معناها ده حل. او ممكن بكل بساطه ان انا هقول له اف A اكبر من B، بس صح كده؟ اف A اكبر من B، حط الام بتساوي ايه؟ else M بتساوي B، مظبوط كده؟ فده الايه؟ البرنامج بتاعنا. قال لك الجمله دي كلها ممكن تكتبها في سطر واحد باستخدام حاجه اسمها الكونديشنال اوبريتور. الاوبريتور دي يعني سيمبل زي السيمبلز بتاعه البلس والماينس والفي والكلام ده كله، زي كل الاوبريتورز احنا اخدناها المحاضره اللي فاتت بالشكل ده. ام بتساوي، هل الشرط ده متحقق؟ دي علامه الاستفهام اهي، ده الكونديشنال اوبريتور اللي احنا بنتكلم عنه. هل الشرط ده متحقق؟ لو متحقق يبقى ام بتساوي ايه؟ لو مش متحقق يبقى ام بتساوي بي. بس فدي ملحوظه كده، ما اعرفش اخدتوها في السي ولا لا. لو لقيت ان الاف ينفع تكتبها بالطريقه دي او بالطريقه دي، حاول تكتبها بالكونديشنال اوبريتور. ليه؟ لان زي ما كنت بتقول اسرع، ده كده اسرع في التنفيذ من ده، من ناحيه البرفورمانس اسرع. فده الشكل العام بتاعها. في هنا بوليان اكسبريشن نتيجته يا صفر يا واحد، وفي هنا اكسبريشن معين مش شرط يكون A و B زي ما انا كاتبهم كده، ممكن يكون اكسبريشن كبير A بلس 5 B بلس مش عارف ايه. الاكسبريشن ده بدايته علامه الاستفهام ونهايته الكولون دي، والاكسبريشن الثاني بدايته الكولون ونهايته الايه؟ السيمي كولون. فالاكسبريشن ده هيبقى هو الايه اللي هيتحط في الاكس. لو البوليان اكسبريشن ده بيساوي ترو، بوليان اكسبريشن يعني نتيجته ترو او فولس، ولو البوليان اكسبريشن ده نتيجته فولس، الاكسبريشن ده هيحصل له ايفالويشن، يعني هيشوف قيمته بكام وحطها في الاكس. ده ايكويفالنت للكلام ده.